السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة شهيوات من القلب، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على نبينا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم إن شاء الله نشارك معكم جينواز وطريقة التزيين ديالو، طريقة سهلة ومبسطة وبمقادير في كل بيت. خليكم معايا ما تمشيو فين حتى الاخر ديال الفيديو. عندي 4 ديال البيضات وكاس معمر ديال سنيده، سكر حبيبات، عندي هنايا كاس ونص ديال الدقيق الابيض من بعد ما غربلته، عندي ساشي ديال الفاني وساشي ونص ديال الخمارات بيكنج بودر ورشه ديال الملح. غادي نضربوا 4 ديال البيضات مع الفاني، سكر حبيبات والفاني، نضيف سكر الفاني صافي، وغادي نضرب البيض حتى يتغير اللون ديالو. بعد ما ضربت البيض ولا كريمي كيف ما تشوفوا معنا، تضربوا البيض بالدرجه القصوى ديال الضرب الكهربائي نتوما، ولا ديال كريمي صافي. دابا غادي نغربل هنايا الدقيق مع بيكنج باودر خمارات، عندي هنا رشه ديال الملح، نغربل مزيان وغادي نبقى نضيفو على الخليط شويه بشويه على دفعات. نبقى نخلط بسباتيل من الاسفل الى الاعلى باش هذاك البيض ما ينزلش ليا، يبقى مفول على هذا الشكل. غير بشويه، ما نخلطش بسرعه باش ما ينزلش ليا داك البيض اللي ضربت صافي. غادي نبقى نخلط بهاد الطريقه حتى نخلط الخليط ديالي مزيان. من بعد ما تخلط ليا الخليط مزيان، عندي هنا طاوه اللي فرشت ليها الورق ديال الفرن ودهنت شويه بالزبده باش ما تلصقش ليا. غادي نكب الخليط ديالي بشويه. في هذا الاثناء هذا الفرن ديالي راه كيسخن من الاعلى ومن الاسفل، درجه الحراره 180. غادي نديرها طيب من الوسط، يعني غادي نبعدها على النار باش ما تنشفش ليا. هاد الجينواز هادي ما كتبغيش طيب بزاف، دابا غادي نسرحها مزيان. صافي دابا غادي نديرها طيب، ما تخليوهاش طيب بزاف، ما كتاخذش وقت كتير.
ندير الطيب ونرجع معكم. من بعد ما طبت الجينواز كتجي بهذا الشكل. انا حيت هاد الجناب بسوليه شويه بالفران، غادي حيدتهم. هانتوما كتجي رطبه بزاف، السمك ديالها هو هذا. انا مبغيتش تجيني منفوخه بزاف لان هذا هو السمك اللي بغيت. الا لاحظتوا راه لبسات ليا واحد شويه من هذاك الجلد، راه تهرس ليا واحد شويه، ولكن ماشي مشكل. غادي ان شاء الله في المونتاج غادي نصاوبوه. من بعد ما غنديروا ليها الكريمه غادي نصاوبوا داك الطريف ان شاء الله. اغلبيه ديال الناس كيخافوا من هذا الجينواز، ما تخافوش. غادي نقطعوا دابا على جوج. انا غادي نديرها حلوه ديال الطبقات. هانتوما كي كتجي اغلب ديال الناس ما كيدعموش على الجينواز. انا كنقول لكم غير بداو ان شاء الله. انا الكريمه ان شاء الله غادي نستعمل جوج كيسان ديال العنبه ديال كريمه سائله. عندي هنا كاوكاو مهرمش، تقدروا ديروا اللوز اولا الكركاع اللي متوفر. عندي هنا جوج ساشيات ديال الكاوكاو. ندير ان شاء الله هنا الكريمه، غنخلطها واحد شويه ومن بعد غنضيف ليها الكاكاو. غنضيف دابا الكاكاو. غادي نضيف الكاكاو، نضيفوه بسباتيل. غادي نبقى نحرك من الاسفل الى الاعلى بطريقه ربينه باش ما تنزلش ليا الكريمه ديالي. بالنسبه للكريمه انا عندي حلوه، ما درتش ليها سكر سنيده. الا عندكم الكريمه مسوسه نضيف واحد 2 معالق ديال السنيده اولا 3 صافي. غادي نبقى نحرك بهذه الطريقه هذه حتى ينتج الكاكاو في الكريمه. دابا هنايا غادي ندير الطبقه الاولى ديال الجينواز وغادي ندير عليها الكريمه. غادي نسلحها مزيان تجيني طبقه اللي هي مستويه باش ما تجينيش شي جهه طالعه وشي جهه نازله. هنا غادي نضيف الطبقه الثانيه ديال الجينواز وغادي نصلح الخطا. غادي نضيف هذاك الطريف اللي طاح ليا ترس ليا قبيله. صافي غادي نضيف الطبقه الثانيه ديال الكريمه ونسرحها هي كذلك مزيان باش تخرج في الشكل المستوي.
باش مني ندير الكلاصاج ديالي ولا التزيين يجيني داكشي مقاد. من بعد ما ساليت الكريمه ديالي وسرحتها مزيان غادي نديرها في الثلاجه تشد ليا راسها. بالنسبه لي انا غادي نخليها ليله كامله، الا كنتو تحتاجوها فتقدروا تخليوها 6 ديال السوايع لا اقل، 6 ديال السوايع باش تشد راسها مزيان. انا غنخليها ليله كامله. غادي نحطها في الثلاجه وندوز نوجد معكم الكلاصاج. غنحتاج فيه كاس معمر ديال الزيت، كاس معمر ديال سنيده، سكر حبيبات، كاس عامر ديال الحليب. هنايا عندي 3 ديال الساشيات اولا 3 ديال المعالق كبار ديال الكاكاو بودر. بالنسبه للعبار دائما كاس العناب. غادي نخلطها. ناخذ هنايا الخليط الكهربائي، هنا غادي كاملين الزيت والسكر سنيده والحليب والكاكاو دقه وحده، وغنخلطهم مزيان حتى يذوب ليا السنيده مزيان. السنيده خصها تذوب مزيان، والخليط ديالي نحس بيه ثقال. نشوف هنا باقي السنيده ما تخلطاتش ليا مزيان، فغادي نزيدها واحد شويه. صافي نخلط هنايا الكلاصاج ديالي. هنا هذا هو القوام ديالو كيجي رائع. غادي نديرو في واحد الزلافه باش نديرو حتى هو في الثلاجه. الا كنتو غتحتاجوه كما قلت فغادي ديروه حتى هو حتى يبرد مزيان باش ملي تكبو فوق الكريمه ديالكم ما يخسرهاش ليكم. كنتو ما تحتاجوش خليوه حتى هو في الثلاجه، راه هو تقدروا تاخذوا به اسبوع او اكثر، يكفي انكم تسدوا عليه مزيان باش ما يشمش لكم الريحه ديال الثلاجه ديالكم. هذا هو القوام ديالو، وملي كيدار في الثلاجه كيولي احسن واللذه ديالو كتزيد. نتوما فهو لامع، كيجي صراحه رائع. نتمنى تجربوه وتعتمدوه في الكيكات ديالكم. من بعد ما بات ليا الحلوه ديالي في الثلاجه انا خرجتها، وهذا الكلاصاج ديالي حتى هو درتها هنايا على هاد الشبكه هذه باش تسخن ليا. بالنسبه الى درتو نتوما حلوه كبر من هذه تقدروا تضاعفوا المقادير ديال الكلاصاج. صافي هنا غادي نخلي الكيكه ديالي تسقطر مزيان، من بعد ندخلها للثلاجه باش تبرد ليا والكلاصاج يشد راسو. من بعد نتلاقاو مع التزيين. بالنسبه للتزيين انا هنايا عندي الشوكولا البيضاء، من بعد ما دوزتها غادي ندير بها الخطوط. التزيين كيبقى اختياري، انا كنعطيكم فقط افكار بسيطه، والمرأة ما شاء الله كتبدع في المطبخ ديالها. صافي غادي ندير هكا خطوط.
عندي هنايا الفريز قطعته بهذا الشكل، غادي نحطو حيد هنايا. بالنسبه للشوكولات ذوبتو صوبتو في القوالب، من بعد ما جمدتو نتوما غادي نزيق به عندي كذلك التوت اللي غادي نضيف هاد الخطوط ديال الشوكولا على هاد الشكل. زين بسيط، افكار بسيطه وسهله ومن المقادير اللي موجوده في كل بيت. واهم حاجه اللذه ديال هاد الحلوه هذه، يعني واخا نبقى نوصف لكم فيها فخاصكم تجربوها باش تفهموا. هنايا هذا هو التزيين النهائي ديالها، كتجي بهذا الشكل. الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا ها هو وجد كيف كتشوفوا، كتجي رائعه. غادي نقطعها معكم. كنتمنى انكم تجربوها لانها كتستحق مذاق رائع. نتوما كتجي طبقات ديالها راه باينين. عفوا كنتمنى انكم صراحه تجربوها، واخا انايا ما نشكر فيها كتجي لذيذه. والكريمه ديالها ما كتجيش ثقيله، يعني ما كتحسش براسك مقهوم منها، يعني كتاكل طرف كتقول غادي نزيد طرف اخر. صراحه رائع. الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش بلي جيم ولي كومونتير، واللي مازال ما شاركني كالعاده كنقول له مرحبا والف مرحبا. ضغط زر ابوني وفعل الجرس باش يوصلك الجديد. خليتكم في امان الله، الى اللقاء.